Donc, واش تلقى l'enregistrement عندكم الشباب باين l'enregistrement. Oui, monsieur. Oui, Ok, merci beaucoup. Alors, mademoiselle, monsieur, alors la dernière fois, la dernière séance, on a parlé des éléments. Les éléments dont les quatre l'objectif de appliquer une déontologie. Enfin, le chapitre a la définition de l'éthique. C'est quoi l'éthique et c'est quoi l'éthique en entreprise, c'est quoi l'éthique liée professionnelle, d'accord? Et en général, l'éthique, il y a une façon de conduire sa vie au quotidien. هي واحد الطريقه باش اننا حنايا كنسيروا الحياه نتاعنا داكوغ اليوميه. هاد الحياه اليوميه سا بو اتر او نيفو اللي هو بروفيسيونيل، سا بو اتر اللي هو بيرسونيل، سا بو اتر اللي هو سوسيال اجتماعي، سا بو اتر اللي هو فاميليال عائلي، سا بو اتر مجموعه ديال الجوانب. مي ليتيك دونك هي الطريقه ديال التسيير. مي جبدناه هنايا بيان سور، ما جبناش يعني في لا بسيكولوجي ولا جبناها في لا سوسيولوجي ولا نو، جبناها حنا عندنا في الموديول يعني في شي حاجه ديال القرايه داكا. جبناها في ليتيك اللي هي بروفيسيونيل ولا لا ديونتولوجي بروفيسيونيل. حيت اين فوا تنقولوا ليتيك بوحدها، ليتيك بوحدها كنقصدوا بها العقيده داكا. ولكن اش من عقيده كوم جدي داك العقيده الكلمه اللي كتجي من وراها هي اللي كتحدد ليها المعنى نتاعها داكا. المعنى نتاعها عندك الطريقه باش كنسيروا الحياه اليوميه نتاعنا من غير ما هو بروفيسيونيل كتسمى لنا لي ريتويال. سمعتنا لي ريتويال. ريتويال هي واحد الحاجه كنديروها اليوم ونديروها غدا ونديروها بعد غدا ونديروها حياتنا كامله. دابا اين فوا نتايا كتفيق مع الصباح داكو، دونك بيان سور كتفيق مع الصباح كتمشي بيان سور كتغسل وجهك وكتقاد كتلبس حوايجك كتجي كتفطر كتخرج كتمشي كتقرا داكو. اغلب الحالات دونك شنو هادي؟ دونك سي ان ريتويال كديروا اليوم غدا بعد غدا. ربما تقدر ديروا نهار لا، مي يعني هذا هو الريتويال اللي هو مبازي. اولا ان كيلكان كيفيق مع الصباح كيخرج كيمشي لو طرافاي نتاعو داكور. دونك كتسمى عندنا الريتويال، كتسمى عندنا الريتويال حتى هي سي بريسك لا ميم شوز كو ليتيك. غير ليتيك ما هو بروفيسيونيل، ليتيك لونتربريز، ليتيك بروفيسيونيل داكور. باغ كونطخ الريتويال يعني كتدخل في الحياه الشخصيه نتاع لا بيرسون. وقلنا عندنا قرينا ابخي عندنا ليتيك مونديال ديال التوريزم. دونك شكون هي ليتيك مونديال ديال التوريزم؟ قلنا هو واحد لو كود، هي واحد المدونه او لا قانون داكور. درتو لينا لو ام تي اللي هي لورغانيزاسيون مونديال دو توريزم. في هاد لو ام تي خرجت لنا داك القانون يعني تانسبيرات داكو، خدات الالهام من مجموعه ديال لي كود بروفيسيونيل، مجموعه ديال لي ديكلاراسيون انترناسيونال، مجموعه تاع دي كونفونسيون انترناسيونال، مجموعه تاع دي تريت انترناسيونال. دونك خدات هذا القانون هذا نتاع ليتيك مونديال دو توريزم، خداتها مجموعه نتاع القوانين والاتفاقيات والمعاهدات والاعلانات العالميه نتاع العالميه اللي في مجموعه ديال الحوايج بطبيعه الحال. الوغ عندنا شفنا اول برانسيب عندنا في هاد ليتيك مونديال دو توريزم داكور. كي عندنا قلنا التوريزم la contribution du tourisme la compréhension et le respect. Bien sûr, mademoiselle, monsieur, عندك le client, là plutôt le touriste, une fois qu'il يجي عندنا البلاد d'accord, bien sûr انه حنايا تكون عندنا une différence d'accord. كتكون عندنا une différenciation ديال beaucoup ديال des choses. une différenciation ديال beaucoup ديال des choses. اختلافات بيناتنا d'accord. اختلافات بيناتنا. Je vais partager avec vous votre écran d'accord pour que je vais vous expliquer autre chose. Alors عندك mademoiselle monsieur عندك une fois عندنا un touriste d'accord. عندنا un touriste et انت شكون نتايا؟ حنا ما نحددوش شكون نتايا، نديرو ان اجون دو فواياج داكوغ. اجون دو فواياج المقابل نتاع لاجون دو فواياج هذا كي عندنا ان توريست. هاد لو توريست هذا داكوغ مع هاد لاجون دو فواياج
mesdames, messieurs. Donc, bien sûr, عندهم مجموعة ديال des choses. بيئة فاش عايش، كل واحد عنده مجموعة ديال دي زيليمون اللي كتخلي انه يختلف من واحد لواحد بيان سور. داكوغ. دونك اشنو هما هاد لي زيليمون هادو؟ شنو هما هاد لي زيليمون هادو؟ دونك غادي نحاول نصيب لا ميزون باج ديال دي شوز، وغادي نبداو. انا بركة الله. فوالا بحال هكا. الوغ عندنا مادموزيل مسيو، انت اوني طونك كليون، انت طونك جون دو فواياج، انت كوني طونك جون دو فواياج بطبيعة الحال. دونك اشنو عندك؟ عندك مجموعة ديال المميزات، مجموعة ديال المميزات. هاد المميزات هادي كتميزك انت على الاخر، كتميزك انت على الاخر. شكون هو الاخر؟ الاخر هو داك لو توريست. كومون سا؟ دونك انت كيكونوا عندك دي شوز اللي كاينين عند لو توريست او لا لو كونترير. مثلا في ما يخص عندنا ليستوار، يخص ليستوار. انا عندي استوار وانت عندك استوار. انا عندي كولتور ونتايا اون طون كو توريست بطبيعة الحال شنو عندك؟ عندك كولتور نتاعك. انا عندي ريليجيون، عندي ريليجيون ديالي انايا، وانت بطبيعة الحال امسيو الكليون عندك لا ريليجيون ديالك. انا عندي دي تراديسيون، عندي دي تراديسيون. داكوغ. نقصنا نقولو تراديسيون اي كوتوم. يلا باش منكتبوش tradition et coutume. انت aussi عندك tradition et coutume. انا عندي une logique، عندي انا une logique وانت عندك une logique. انا عندي quoi؟ عندي انا une personnalité، bien sûr عندك انت une personnalité. انا عندي un pays وانت عندك un pays. ماشي مشكل. ولا ليست طويله، لا ليست طويله ديال لي زيكزامبل، طويله. ممكن اننا نديرو لو تو اي نيمبورط كوا. داكوغ بيان سور. اي هنا سي كوا سا؟ شنو الاهميه نتاع هادشي كاع كامل؟ شنو الاهميه نتاع هادشي كاع كامل؟ سي كو ان جون دو فواياج بيان سور هو كانسان بالمقابل نتاع ان توريست كانسان، كل واحد فينا عنده ليستوار. داكوغ. نزيدو واحد الحاجه زوينه هنايا، اكسبيريونس. انا عندي اكسبيريونس اي كونيسونس اي معارف اي انسي دو سويت، وانت وكذلك من حقك عندك. اوكي. الوغ هاد الطابلو هذا اللي عندنا هنايا، ولا هاد ليكزومبل هذا اللي عندنا هنايا، اشنو كيشكل لينا؟ شنو كيشكل لينا؟ كيشكل لينا يعني لا في دان كيلكان، لا في دان كيلكان. مع العلم كون جدير ليست الي اونكور لونغ، ممكن اننا نزيدو فيها بوكو ديال دي شوز. مي الحياه ديال واحد الشخص اوني طونك اجون دو فواياج، عندي هادشي، عندي واحد ليستوار، عندي واحد لا كولتور. انايا لا كولتور، عندي واحد لا ريليجيون، عندي دي تراديسيون اي دي كوتوم، عندي ان لوجيك. داكوغ. عندي une personnalité، عندي un pays à moi، عندي des expériences. donc expérience voilà des expériences. alors انت la même chose à vous. انت عندك اش؟ انت عندك des histoires، عندك une culture، عندك religion، عندك tradition، عندك logique، عندك personnalité، عندك pays، عندك expérience. ما كاينش مشكل باسكو toi tu es un être humain. انا انسان وانت انسان. D'accord, catégoristes. Mais pourquoi ça? Pourquoi ça? Alors, إلا جيت أنايا نكون متعصب لما هو ليستوار لا كولتور لا ريليجيون لي تراديسيون لا لوجيك لا بيرسوناليتي البيي ليكسبيريونس نتاوعي أنايا، في مقابل ليستوار لا كولتور لا ريليجيون لي تراديسيون المسائل نتاعك نتايا. دونك اشنو غيولي عندي هنايا؟ انا غادي تجي عندي المناقشه اللي كنناقش. غادي يجي مثلا دابا انا جو سوي ان ماروكان، ان جون دو فواياج. داكوغ. ماروكان. جا عندي ان كيلكان، واحد اخر. اوكي. دونك ان اوتر بيي. اي مالوغوزمون داك ان اوتر بيي بيناتنا دي كونفلي كنقصدو بها مثلا يعني بحال صراعات. دونك راه انت غتهضر على ليستوار ديال بلادك وانا غنهضر على ليستوار تاع بلادي.
انت غتهضر على الكولتور نتاع بلادك، انا غنهضر على الكولتور نتاع بلادي. انت تهضر على لا ريليجيون نتاعك وانا نهضر على لا ريليجيون تاعي. مي هضر من الغريب في الامر انني انا كنضرب في داك الشيء نتاعك وانت كتضرب في داك الشيء نتاعي. تقدر توصل لمرحله اننا شنو غنديرو حنايا، اننا نتشدو بالايادي. انت كاجون دو فواياج ما بغيتيش الكليون يغلبك، وانا ككليون ما بغيتيش لاجون دو فواياج يغلبني، دونك نوليو كندابزو عندنا هنايا. والا جينا نطبقوا هذا الشيء مع اي كليون، راه لاجون مع اجون دو فواياج، او لا مع ان ريسبسيونيست في الوطيل، او لا مع اوكي انا نديرو حنايا كذا ان اجون دو توريزم اي فواياج. يلا دو توريزم اي فواياج. تقول لي علاش الاستاذ زدتي اي فواياج اي توريزم؟ نقول لك ودي بحيث الا درنا خلينا غير اجون دو فواياج، نقولوا غير اجون دو فواياج هو اللي كيتناقش مع الكليون، داكوغ، او اجون دو فواياج هو اللي ممكن انه يتلاقى مع الكليون. نو نو، اي واحد كي يدغوا دو ترافايي في التوريزم، داكوغ، اي لو فواياج وكيتلاقى الكليون وكيهضر معاه، دونك حنا نحطوه هنايا. اوكي. الوغ الا جينا كل واحد فينا كيجبد ليستواغ نتاعو كيما قلنا، وكيكون عندنا صراعات اونتر لاجون دو فواياج مع الكليون، اولا مع لاجون دو توريزم مع لو كليون مع لو توريست، داكوغ، شنو غيولي عندنا هنايا؟ حتى واحد ما غيجي عندنا. بوركوا؟ باسكو انا جو مو فالوريز، كنعطي واحد القيمه اكثر عند ليستواغ نتاعي ولا كولتور نتاعي ولا ريليجيون نتاعي، مع العلم ان ليستواغ نتاعك والثقافه نتاعك والبيي نتاعك والبيرسوناليتي نتاعك والدين ديالك والتاريخ ديالك فريمون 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 احسن من ديال لو توريست، احسن من ديال لو توريست. لكن هذا لا يعني انني غنتقص من القدر نتاع ليستواغ والتاريخ والمسائل نتاعو. كاين بارفوا وكاينه ماشي ما كايناش، كاينه موجوده تبارك الله، يقع ليستواغ والتاريخ والثقافه والتاريخ والثقافه ديالنا ماش نقولها، داكوغ. دونك التاريخ والثقافه ولي تراديسيون او احسن منا حنايا، احسن منا حنايا، داكوغ. ولكن الكلمه ما خاصوش يصغرني. بوركوا؟ بوركوا؟ دونك هنا حنايا باش نيفيتيو هاد المشاكل بحال هكا وهاد الصراعات والكلمه يدابز ولا انا غادي ندابز ولا اشنو تنديرو حنايا؟ اشنو كنديرو حنايا بطبيعه الحال؟ هذا هو لوبجيكتيف ديال هاد لو سوجي اللي كنهضروا عليه اليوم نتاع لونفيرون في الموديول، او اللي كنا هضرنا عليه قبل، اللي بدات على ليتيك مونديال دو توريزم، داكوغ. ليتيك مونديال دو توريزم كتطلب منك انك انت ما يكونش عندك، ما تكونش ان كيلكا اللي هو سيفير يعني قاصح مزير، ما تكونش ان كيلكا اللي هو غاسيست اللي هو عنصري، ما تكونش ان كيلكا اللي هو فيولون اللي هو عنيف، ما تكونش ان كيلكا اللي هو كي با بيان. نو، il faut qu'on va faire quoi؟ il faut qu'on va faire واحد لا كولتور، واحد l'histoire, واحد tradition, واحد la logique, واحد la personnalité, واحد l'expérience، داكوغ، ديال ديال التوريزم. كيفاش أستاذ؟ كيفاش أستاذ؟ دونك عندك كنديرو واحد لا كولتور كتسمى كولتور دو توريزم. وشنو هي الكولتور دو توريزم؟ الكولتور دو توريزم اللي كتبنى على اش؟ كتبنى على توليرانس، التسامح، كتبنى على ليغاليتي، المساواة، كتبنى على لا ليغاليتي اللي هو يعني شي حاجة اللي هي مقننة وقانونية، داكوغ. كتبنينا على دي برانسيب، على مبادئ، كتبنينا على دي فالور، على قيم، داكوغ. وهادو كلهم خاصهم ما يكونوا لا ديال لاجون دو فواياج، ما يكونوا ديال التوريست، خاصهم يكونوا ديال التوريزم. صافي دير كوا؟ نتا السي لو توريست جيتي عند ان اجون دو فواياج لبلادو، داكوغ، فالوريزي، عطي قيمة ليستواغ نتاعو، احترم الثقافة نتاعو، احترم الدين نتاعو، كبر بلي تراديسيون بلي كوتيوم نتاعو، تبع لا لوجيك ديال بلادهم ماشي ديال بلادك. لا بيرسوناليتي نتاعك حاول انك تقلب عليها، حب البلاد فاش مشيتي، شوف التجارب ديال الاشخاص وتمنى انك تكون بحالهم او لا تكتسب منهم. فوالا، هذه هي هكا كيخصو يكون التوريست. انت اوريكتو اجون دو فواياج اليوم ان اجون دو فواياج، غدا ممكن تولي توريست. مي بحال يجي عندك الكليون
كذلك حب ليستواغ نتاعو، تفهم الثقافة نتاعو، عيش معاه في لي تراديسيون بحال يكون كيدير لي تراديسيون نتاعو، قرب لعنديه كبيرسوناليتي، شكر ليه البلاد نتاعو، تعلم من لي زيكسبيريونس نتاعو. واش نجيو لعندنا هنايا؟ كيولي عندنا هنايا بارطاج، كيولي عندنا هنايا بارطاج، داكوغ، بارطاجيو. شنو غنبارطاجيو؟ بارطاجيو دي شوز. انت جاي عندي باش تعرف من عندي وكذا، وانا باغيك حتى انا نجي بحاجتي انت عندي، حتى انا باغي نتعلم منك، وسا سي بيان. ماشي كل واحد فينا كيجبد اللي عنده. وإلا لاحظتوا مادموزيل مسيو، إلا لاحظتوا بالتدقيق، راه كاين عندنا لا ريليجيون وكاين عندنا لا لوجيك، ما دخلتش في هاد ديال التوريست، داكوغ. لا ريليجيون لا لوجيك ما دخلتش فيه بيان سور. بوركوا؟ باسكو لا ريليجيون ما يمكنش تكون لا ريليجيون نتاعو احسن من تاعنا الا كان بحالنا، ما يمكنش تكون لا ريليجيون نتاعو احسن من تاعنا الا كان بحالنا. باش نقولوا ناخذوا من عنده ولا سي لا لوجيك. لا لوجيك لا لوجيك هو المنطق، والمنطق نتاعو ما خاصوش، ما خاصناش نتبعوا المنطق نتاعو الا كان بحال المنطق نتاعنا ولا احسن منا، بحال المنطق نتاعنا او لا احسن منا. الدين ما قلتلكش يكون احسن منا، ما كاينش ما احسن منا، من المنطق انه اما يكون بحالنا ولا احسن منا، داكوغ. وشنو المنطق؟ المنطق يعني وقتاش كنقولوا لو وي، وقتاش كنقولوا لو نو، وقتاش كنقولوا لو وي، وقتاش كنقولوا لو نو. ça veut dire لو وي مع لو نو. اوكي. مثلا اعطيكم سؤال. عندك باغ اكزومبل اوكي بون صباح صايمين، ولكن ما فيها بس اننا نعطيو مثال باش انا نقدحوا هذا الفعل هذا. عندك اسيدي لو في دو بوغ لالكول، انك تشرب الشراب، بالنسبه لك نتايا اسكو سي بيان او سي با بيان؟ بيان سور سي با بيان. Bien. بيان. Non, c'est pas bien, c'est pas bien. داكوغ، انا سمعت داك بيان الاخر، داك النون ديال الاول ما سمعتهاش. خاصي حاول تأكد راك صايم الشريف، راك صايم. Alors, le fait de boire l'alcool, c'est quelque chose qui est pas bien. ولكن غادي يجي عندنا ان اوروبيان نسولو نقول ليه لو في دو بوغ الكول، يقول لي بون سي كشوز كي بيان، شي حاجه اللي هي مزيانه. يعني كيتغدى كيشرب الكول، كيتعشى وحده ان فيغ دو فان، يمشي للقهوه، انت تمشي تقهوى تشرب قهوه ولا تشرب ليموناد ولا جو، غادي يمشي يشرب اون بيير ولا جو سي با كوا. لا لوجيك بحال غادي تقول لي الكول، يقول لك سي تري تري بيان. مالك انت صاحبي سي تري تري بيان غيقول لك الكول، وانت غنجيو نسولك الكول بالنسبه لك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، نو نو سي با دو تو بيان. بون الوغ علاش هاد الاختلاف هذا؟ علاش الاختلاف هذا؟ شكون لا ديفيرونس؟ بوركوا؟ الوغ هاد بوركوا هذا جات من اش؟ جات من ليستواغ نتاع الناس، جات من لا كولتور نتاع الناس، جات من لا ريليجيون ديال الناس، جات من لا تراديسيون لي كوتوم ديال الناس، داكور. وزادت عليها ليكسبيريونس لا بيرسوناليتي نتاع تاع البيي نتاع الشخص نتاع لو توريست هذا، اللي قال لك ديسيدي عندك داك لو فان الكول نو عادي، سي كشوز كي تو تافي نورمال. انت علاش جا داك الرفض عندك نتايا، داك الرفض ديالك نتايا بوركوا إلي فوني؟ بوركوا إلي فوني؟ باسكو هذا كيتسمى الرفض عن طريق واحد لا لوجيك، مي عن طريق التاريخ نتاعك، الثقافه، لا ريليجيون، المسائح نتاعك نتايا، داكور. اي الوغ لا لوجيك ولا ريليجيون، دونك اما تكون لا لوجيك بحالنا ولا احسن منه داكور. اي بيان سور لا ريليجيون كوم جي دابا شرحت هاد جوج الحوايج اللي ما عاودتهمش انا عند شي لو كليون. اوكي. الوغ سي كوا سيت اكزومبل باش نبينو لكم هنا فاش كيوقع البروبليم. اي باغ اكسبيريونس تيوقع لي بروبليم هنا نيت هنا في هادو بالضبط ممكن نزيدو حوايج اخرين، ولكن كيوقعوا هنايا. وكاين بارفوا كيوقعوا دي زاكروش، كاين بارفوا راه شنو دي زاكروش يعني مشادات كلاميه، وكاين بارفوا كيوقعوا مشادات يعني بالايدي البنيه ضربني داكور، باش الاخر ما يغلبكش انت، سورتو الا كان الاخر يعني عنصري لواحد الدرجه كبيره، وان طونكو توريست الا كان ان فغي راسيست عنصري مزيان،
من القيمة نتاعك. دونك هنا سي كلكو شوز كي با دو تو بيان. الوغ انت انك خاصك بيان سور تدافع على راسك وتدافع على راسك. مي كيفاش تدافع على راسك؟ تدافع على راسك خاصك تعرف ليستواغ نتاعك ولا كولتور ولا ريليجيون، خاصك تعرفهم، تعرف التراديسيون نتاعك، تكون عندك une personnalité، تعرف البلاد نتاعك، تعرف لي زانفورماسيون على البلاد نتاعك، تعرف الاقتصاد الايكونومي تاع البلاد نتاعك، تعرف لا ديريكتور الفلاحه البلاد نتاعك، تعرف النظام السياسي البلاد نتاعك، تعرف المراحل تاع التاسيس نتاع البلاد نتاعك، تعرف التاريخ نتاع البلاد نتاعك. داكور، تعرف الشخصيات في البلاد نتاعك، الشخصيات التاريخيه في البلاد نتاعك، تعرف باش اون فوا كتكون شي حاجه داكور كتلقاك بيان سور موجود الاسلحه. بوركوا راه سوي سيغ سيغتان. والله الا كاين دي توريست الى ما شاء الله عليهم، ما شاء الله عليهم، كاين ديك اليوم ما شاء الله عليهم، والله كيديروا بعض الافعال وسميتو يعني ما شاء الله عليهم، ما شاء الله عليهم. خاصهم انهم غير انهم هما شنو غيديروا هادو يوحدوا الله والسلام عليكم يعني. وكاين شي وحدين اخرين راه القمه نتاع الحقاره والنداله والسفاهه داكور بالافعال نتاعهم. اوكي، وكيجيو كيستصغر لاجون دو فواياج ولا لاجون دو توريزم ولا الشخص اللي خدام في الاوتيل داكور بواحد الطريقه كي با دو تو بيان. داكور كي با دو تو بيان. انت كتحتقر راسك سورتو الا ما لقيتيش باش انك انت تجاوبو، الا ما لقيتيش باش انك انت تجاوبو. بيان سور داك لو توريست اللي هو غاسيست اللي هو خايب اللي هو ما يسواش كتلقى باش تجاوبو. بوركوا؟ باسكو كي بحال اللي تيقولوا تيورك عليك على واحد البلايص اللي انت بوش بي. ما ان فوا انت كتكون عندك واحد لا بيرسوناليتي، كتكون عندك واحد الكونيسانس، قالوا لي كتقول 10 ديال النو، قال هضره كتجمع لي انت 100 هضره داكور. نتمنوا ما توصلوش نتوما لعند هاد الحاله هادي بحال هكا داكور. كاين بارفوا دي شوز اللي حنا كنتغافلوا عليهم وكنسكتوا كنصبروا كنقولوا ودي حقا مسكين كليون، حقا مسكين كليون ما تيفهمش داكور. مي كاين بارفوا ما كنتعاتقوش، كاين بارفوا تنتعاتقوش ديريكتومون، تعاتقوش هي انت يا انا، يا انت يا انا. Alors, donc, on va revenir à le polycope, mademoiselle, monsieur. Alors, قلنا contribution ديال la compréhension و le respect mutuel. نحترمك انت، نحترمك بلادك، الدولة نتاعك، التاريخ نتاعك، الثقافة نتاعك، وجي اكسبليكي مثلا نحترمك انت الكليون، انا نحترمك الكليون، مي انت مفروض عليك دير بحال هكا. تبعتي في الاحترام تاعك لعندي الله يرضي عليك، توا تو بيان مو جو سوي بيان اوني بيان بطبيعة الحال. خليتي بالاحترام تاعك سا سي اوتر شوز. عندنا لو توريزم سي فيكتور ديبانويسمون اللي هو انديفيدويال. Alors, on a dit le tourisme c'est vecteur d'épanouissement individuel et collectif. Donc هاد التوريزم هنا بان يدار التوريزم في واحد لو ليو باش ان داك لو ليو داك المكان غادي يفا كونيتر واحد لو ديفلوبمون، خاص انه يتطور اقتصاديا ويتطور اجتماعيا ويتطور ثقافيا ويتطور ماليا ويتطور جو سي با كوا على جميع الاصعده. انا موقع واحد البلاصه فيها لي توريست مرحبا الله يرضي عليكم، مي خاص يكون عندنا واحد لو شونجمون، خاص يكون عندنا ان شونجمون في اش داك لو شونجمون في داك البيي. الا كان عندنا لو شونجمون في داك البيي مزيان ولا ما كانش عندنا سي كل شوز كي با دو تو بيان. يعني داك السياحه ما كتساهمش بواحد الطريقه اللي هي مزيانه في التطور ديال البلاد بطبيعه الحال. اي قلنا لو توريزم فاكتور دو ديفلوبمون دورابل، وهذا الديفلوبمون هذا خاصو يكون ان ديفلوبمون اللي هو دورابل. وشنو معنى نتاع ان ديفلوبمون دورابل؟ هي قلنا هي التنميه اللي هي مستدامه. تنميه مستدامه غادي تجي عندي البلاد مرحبا بك، مرحبا غادي تستمتع بالمناظر الطبيعيه نتاع البلاد نتاعي مرحبا بك، مي با بروبليم داكوغ.
مي حتى احترم دي شوز الله يرضي عليك. اهم حاجه اهم حاجه اهم حاجه اهم حاجه شنو تحترم ليا؟ احترم ليا اسيدي انايا لونفيرومون تاعي، احترم ليا البيئه نتاعي الله يرضي عليك. داكا احترم لي البيئه نتاعي. غتقول لي كيفاش نحترم البيئه نتاعي؟ نقول لك وي. ونعطيكم ان اكزومبل في واحد الدوله جو بونس ماليزيا ولا الفلبين ولا المهم دوك لي شينوا، دوك الناس اللي كاينين في الجهه الاخرى من اللي المقابله للارض. داكا ماشي لي شينوا، حنا تنقولوا لي شينوا اي واحد اللي هما يعني مجبدين ان بو، مي سورتو شرق اسيا. شرق اسيا هي في واحد جو بونس في الفلبين واحد الجزيرة، واحد المنظر، واحد سميتو سي مانيفيك. سي مانيفيك في البحر، كاين دي جزر صغيرة وواحد المنظر يا سلام الروعة ما شاء الله. داكوغ الوغ بقاو كاين الناس كيمشيو لتماكن، بداو كيزورو داك المكان. وصلت واحد المرحلة شنو ولا داك المكان كله عامر بوبيل، كله عامر أوساخ، لدرجة أن الثروة السمكية ديال ديك البلاصة ما بقاوش الحوت فيها ديفينيتيفمون. ولا لا كولور ديال الماء ما بقاش كيما كان، حيت كانت كتستقبل في النهار عشرات الآلاف ديال لي توريست اللي كيجيو كيزوروها، ومئات حتى الآلاف نتاع الباطوات ولا نتاع الفلوكات اللي كيجيبوا لي توريست باش أنهم يوصلوا لتماكن. لدرجة أن الماء ولا كحل بالمازوت وبالزيت نتاع الماطر نتاع الباطوات. داكوغ دونك يعني واحد المنظر طبيعي هائل. ولكن واحد اللحظة يعني داك البيئة نتاع داك البلاصة شنو ولات يعني غادية في واحد الانحدار خايب. دونك يعني ولا داك ليكوسيستيم داكوغ ولا لا بيوديفرسيتي، التنوع البيئي داكوغ، ولا الحفاظ على التوازن البيئي ما بقاش في داك الجزيرة. دونك شنو داروا انت توريست اللي كتجي عندي انا مرحبا بك، ولكن بحال تاكل شي حاجه وتلوحها في القاع تاع البحر، بحال تشرب شي حاجه وتلوحها ليا انايا القاع تاع البحر، بحال يكون عندك البوبير وتلوحهم ليا تما كاين. تبارك الله عليك مزيان، انت جي استمتع وتصور وعوم في الارجاء بحال كون دونك كيس كيزون في الحكومه طلبات منه انهم يلقاو شي سوليوشن، وعطاهم واحد لا سوليوشن اللي هي مزيانه. شتي لا سوليوشن؟ لا سوليوشن هما انهم الناس ممكن يوصلوا لذاك البلاصه، ما حبسوش الناس من تماكين، ولكن اوليو باش يوصلوا ويعيشوا اللحظه، يقيس ويهبط في الشاطئ نتاع دوك الجزر ويلعب تما ويدير اللي بغا، ولا انه كيمشي كيكون بعيد على داك البلاصه 100 حتى 150 متر، غير كيصور الجزيره عن بعد. ولا الا كان غيمشي لتماكن، الا كان في الاول غادي يمشي ب 100 درهم ولا كيمشي ب 200 درهم، ضاعفوا التعريفه تاع النقل. داكوغ ولا عاوتاني الا انت كنتي غتمشي باش تزور داك الجزيره غتعطينا 100 درهم. علاش؟ باش نحافظوا حنا على داك الجزيره، وانا مالي نحافظوا عليها من امثالك اللي غادي يوسخوا لينا. الوغ دائما لو توريست ماشي دائما مزيان، مي الا احترم سورتو كما قلنا البيئه. السياحه مزيانه الا احترمت البيئه بيان سور. لو توريزم دونك جو بونس هذه هي فاش حبسنا لا ديرنيير فوا. Le tourisme utilisateur du patrimoine culturel de l'humanité et contribuant à son enrichissement. Le tourisme utilisateur du patrimoine. دونك بحال كنجيو كنشوفوا اغلبيه نتاع الانواع نتاع السياحه، داكوغ، والاغلبيه نتاع دي توريست بيان سور كيجيو لعند سكون ابل لو توريزم كولتوريل. وكاين عندنا التوريزم كولتوريل، كاين عندنا التوريزم سبورتيف، كاين عندنا التوريزم دو سونتي، كاين عندنا التوريزم اكس يغريك زد. داكوغ مي لو توريزم كولتوريل سي le tourisme le plus connu في le monde entier. Le plus connu, d'accord, هو le tourisme le plus ancien. السياحة اللي هي قديمة بيان سور، بحال كنقولو التوريزم اللي هو كولتوريل، السياحة الثقافية. فهاد السياحة الثقافية بطبيعة الحال بيان سور خاصو يكون عندنا، باش يجي عندنا لو توريزم خاصو يكون عندنا ان باتريمون كولتوريل. وكاين دي باتريمون كولتوريل
وكاين دي باتريمون اللي هما مونيمونتال، وكاين دي باتريمون اللي هما كولتوريل او لا دو بوتي لو بوتي باتريمون. كاين عندنا مجموعه تاع الانواع غنشوفوهم يعني في الموديول الجاي ان شاء الله، ونكملهم في الدوزيام اني باذن الله. مي قرا معايا un patrimoine culturel de l'humanité. Patrimoine culturel de l'humanité. مثلا بحال نقولوا patrimoine culturel du Maroc، او لا patrimoine culturel ديال المرابطين بحال كانوا المرابطون، او الباتريمون كولتوريل ديال الادارسه بحال كانوا شنو خلاو الادارسه، او لا باتريمون كولتوريل حساني شنو خلاتنا الثقافه الحسانيه، او لا امازيغي شنو خلاتنا الثقافه الامازيغيه. داكوغ دونك من هنا عندنا الباتريمون كولتوريل دو لومانيتي، يعني الموروث تاع الثقافي ديال الإنسانية. الانسانيه. فوالا ديال الانسانيه بطبيعه الحال. وحتى نقولوا الانسانيه بطبيعه الحال يعني ماشي نتاع دوله ولا يعني نتاع الانسانيه تو الموند. اوكي. كيفاش داير هذا الباتريمون حنا باش نعرفوه يعني كي عندنا مآثر تاريخيه. هذه المآثر التاريخيه بطبيعه الحال اللي هي ماشي غير ديال الدوله ولكن ديال العالم. كيفاش؟ باسكو عندنا واحد المنظمه سكون نابيل لونيسكو، المنظمه تاع اليونسكو. داكوغ شنو كدير المنظمه هذه؟ المنظمه هذه كدير لو كلاسمون الى بروتيكسيون. داكوغ كدير كلاسمون كتكلاسي. داكوغ وكدير لا بروتيكسيون ولا لو سوفغارد الحمايه نتاع بعض المآثر، وكتعطيهم الصفه نتاع مأثر ان باتريمون كولتوريل دو لومانيتي، الموروث الثقافي ديال الانسانيه عالمي. انت كشخص ما يمكنش انك تقيس هذاك المأثر التاريخي، ما يمكنش انك انت تبدلو، ما يمكنش انك انت تبدل لا فورم، خصو يبقى كيما كان. ارممو دير الترميم يعني دير الاصلاحات مي تو با شونجي. داكوغ علاش؟ باسكو كاين عندنا دي مونيمون اللي هي من حق اي شخص يجي يشوفها، من الحق سوا يشوفها غراتويتمون ولا يخلص، ما كاينش عندنا مشكل. والحمد لله حنا عندنا في المغرب عندنا مجموعه تاع المآثر التاريخيه اللي هي محميه عن طريق اليونسكو. واليونسكو هي منظمه تبع الامم المتحده يعني ديال الحفاظ على التراث العالمي المادي والثقافي انسو دو سويت. داكا في الداخله ديغنيامون مؤخرا تقريبا واش اما 12 اما 14 سيت داك موقع هنا في الداخله تمات الحمايه نتاعو. داكو تمت لاني كنتسجل باش انه يتحمى كتراث اللي هو عالمي. وبعض المناطق هنا في الداخله غنعطيكم من بعد لا ليست نتاع محرومش الموديول الجاي ان شاء الله الا كتب في لاصال تاع التاريخ. جو فو دوني ليكزامبل. Alors, utilisateur du patrimoine culturel de l'humanité et contribuant à son enrichissement. Donc, contribuer مساهمة في انت هذا الموروث هذا عن طريق التعريف به. La première des choses, les ressources touristiques appartiennent au patrimoine commun de l'humanité. Donc les ressources touristiques, المصادر اللي هي سياحية، d'accord, surtout اللي هي ثقافية، appartient، d'accord، يمتلكها. شو كيمتلكها الباتريمون الموروث إنساني ولا الموروث الجماعي اون كومان، الموروث المشترك ديال الانسانيه. يعني اي واحد ممكن انه غادي يجي بطبيعه الحال. غادي يقول لي كيفاش؟ ما كاينش حنا عندنا في المغرب الحمد لله واحد المأثر تاريخي ونقولوا هذا ما كيدخلوش ليه لي توريست، لا كيدخلوا ليه غير ولاد البلاد. ما كاينش هذا. داكوغ يعني كلشي المآثر التاريخيه ممكن ان لي توريست يدخلوا ليهم بيان سور. كاين اللي كيدخلوا ليه سون بروبليم، مي كاين اللي كيدخلوا ليه خاص بشروط. بحال غتمشي لاي مأثر كما كان النوع نتاعو ما كاينش مشكل. تمشي لبعض المآثر مثلا سورتو داك جامعة القرويين اللي كاين في لافيل دو فاس، اولا الجامع ديال الحسن الثاني اللي كاين في كازا، اولا بعض المساجد اولا الدور القرآنية داكا اللي هي قديمة جدا، ما كتسمى المدارس العتيقة. داكا الاشخاص اللي بغاو يدخلوا لي توريست يعني كيدخلوا بشروط. شنو هما الشروط هادو؟ بيان سور انك خاصك tu vas secourir تغطي راسك الجسد نتاعك باش تدخل الاماكن اللي هي دينيه بطبيعه الحال اللي كتعتبر اماكن دينيه. فهمنا؟
Alors, les politiques et l'activité touristique sont menées dans le respect du patrimoine artistique, archéologique et culturel qu'ils doivent protéger et transmettre aux générations de futures. Donc, les politiques سياسات d'accord والأنشطة السياحية خاصها أنها تحترم الموروث الثقافي، خاص أنها تحترم الموروث الفني، خاص أنها تحترم الموروث الأركيولوجي. والأركيولوجي يعني شي حاجه اللي قديم، داكشي ديال المستحدثات، داكشي اللي هو قديم بطبيعه الحال. اوكي، يعني اي حاجه عندها واحد الطابع اللي هو قديم، داكوغ، عندك السياسه نتاع الدوله، الانشطه السياحيه خاصهم يحترموها. وقلت لكم دابا هذه واحد يعني يلا مده قليله غير ببعيده، واش سيمانه ولا 15 يوم ولا ما واصلاش. كوم جديد يعني المندوب تاع الثقافه ديال هنا تاع مدينه الداخله، دونك اعلن على ان استطاعوا انهم يفرضوا الحمايه، ولا انه يحميو واحد تقريبا حتى 12 ولا 14 موقع في لا فيل دو الداخله، داكور. وسي كشوز اللي هو مزيان. وحتى نقولوا الحمايه، يعني راه غنشرحوا من بعد كيفاش كتم الحمايه، كيفاش كتم انني الترميم، كيفاش كتم ان التسجيل باش انك في اليونسكو، كيفاش غديروا نتايا باش انك نتايا بطبيعه الحال انك يعطوك داك الحمايه باش يكون عندك موروث اللي هو تاريخي. دونك الحمايه نتاعو والاحترام نتاعو علاش؟ pour qu'on va protéger. حتى بالنسبة للداخل دوك الموروث دايرينهم ديك بيك 25 راه اييه شوية معرضين ديك البلاكة فيها دوك المناطق كاملين. اي وي سي فغي، يعني انا بغيت نعطيكم الاسماء، راه جو سي لي ريجيون فين بلاصه كاينين، ماشي وسط المدينه، داكور، جو سي بلا برا المدينه، بغيت نعطيكم الاسماء نتاع دوك المناطق بيان سور، راه جو فو دوني ان شاء الله، جو فو دوني ان شاء الله. الوغ هاد الموروث هذا ولا الانشطه السياحيه ولا السياحه نتاع الدوله، ان خاصها تحترم هذا الموروث التاريخي هذا، وبيان سور خاصها تفرض الطريقه باش اننا حنايا الدوله انها تبروتيجي، تحمي هذوك الاماكن التاريخيه، باش اننا اون فالي ترانسميتر، اننا نقلوهم للاجيال ديال المستقبل. لي ressources tirées de la fréquentation des sites et des monuments culturels en vocation au moins partiellement à être utilisées pour l'entretien, la sauvegarde, la valorisation de ce patrimoine. Les ressources tirées هي المصادر المستخرجة، أو بمعنى آخر الأموال المتحصلة عليها في بلاصة، عن طريق لا فريكونتاسيون دي سيت، عن طريق الأشخاص اللي كيجيو لدوك لي سيت وكيخلصوا في الدخلة. مثلا كتمشي لواحد المأثر تاريخي تقول كتخلص 20 درهم ولا 50 درهم ولا 100 درهم، دوك الأموال اللي كنستخرجوا حنا من دول الكليون، داكوغ، بيان سور اون فوكاسيون، خاص يكون عندهم واحد التوجه، خاص يكون عندهم اش خاصنا حنايا على الاقليه، الا ما كانوش كلهم يكونوا بارسيالمون، واحد الجزء منهم خاصو يتوجه لعند باش انه نستعملوه في لونتروتيان، في لا سوفغارد، لا فالوريزاسيون دو سو باتريمون. انا داك الفلوس اللي كنجمعو خاص ولو حتى الا ما كانش كلشي، يكون واحد الجزء منه خاصو يمشي لعند لونتروتيان، الترميم، الحمايه، داكوغ، الفالوريزاسيون، التثمين ديال هذا الباتريمون هذا. L'activité touristique doit être conçue de manière à permettre la survie et l'épanouissement des productions culturelles et artisanales traditionnelles ainsi que du folklore. L'activité touristique doit être conçue de manière à permettre la survie et l'épanouissement des productions culturelles et artisanales traditionnelles ainsi que culturelles. Donc, الأنشطة السياحية هذه il doit être conçu، خاصها تصاوب بواحد الطريقة غتسمح داكوغ لعند لعند التعايش، داكوغ. كاين عندنا التعايش، نقدروا نقولوا التعايش هنايا بزاف التعايش، اوكي، مي نقدروا نقولوا البقاء على قيد الحياة، باش بحال نقولوا لا في هي الحياة، فيفغ هي البقاء على الحياة، نو هي الحياة، تعيش، يعني كان كيفي، يعني كاين يعني عايش. الوغ سورفي ولا سورفيفغ هي البقاء على قيد الحياة بأقل الشروط ديال الحياة، عندنا شنو معناتها؟ حنا عندنا بعض، مثلا عندنا بعض الفقراء، عندنا اشخاص، بعض الناس فقراء مساكن، فقراء، او الاشخاص بهذوك ما يحصل العوان، كتلقى غادي في الزنقه، هو حمق هبيل غادي، داكا.
بحال غير تجي تسولو ما عنده ما يقول لك مسكين. داكوغ تقول ليه شنو بغيتي نعطيك؟ بغيت ناكل. كيفاش بغيت ناكل؟ صافي شوف راه ممكن نعطيك هكا لفلوسك، انا بغيت ناكل. ما باغي هو والو من الحياة، باغي داك لو سورفي. داكوغ سورفي بقاء على الحياة. تفهمنا؟ الوغ حنايا داك الموروث الثقافي نتاعنا داكوغ بيان سور من خلال الأنشطة السياحية اللي خصنا غادي تكون في داك البلاصة، خصها تسمح لا سورفي، ماشي غير لا سورفي، ماشي غير البقاء على الحياة نتاع الموروث الثقافي. نو سي ليبانويسمون دي برودكسيون كولتورال اي ارتيزانال تراديسيونيل انسي كو فولكلوريك. كيفاش الشريف كيفاش؟ لا غنقولك هنا السي على فيل دو الداخلة، على فيل دو الداخلة سي لو بروبليم دي ريسبونسابل. جو دي بيان المشكل تاع الناس المسؤولين هنا في مدينة الداخلة. فهمنا؟ المسؤولين في مدينة الداخلة، مي في مجموعة تاع المدن وعلى الرأس نتاع المدن هذه لا فيل دأكادير. تفهمنا؟ الناس المسؤولين كيفرضوا على لي زوتيل، كيفرضوا على لي زوتيل كيما مفروضة يعني او نيفو ناسيونال قانونيا بأنهم يديروا اون سواغي ماروكان أولا اون جورني ماروكان دون لوتيل. اون جورني ماروكان، فهاد لا جورني غندير نلبسو اللباس المغربي وغناكلو الماكلة المغربية وغادي يسمعوا لا ميوزيك مغربية وغادي يشوفوا التعامل بالطريقة المغربية وغادي يشوفوا لي كولتور ماروكان لي توريست. حتى اللي قدرنا نلبسوهم بيان سور. علاش بحال نقولوا الطريقة المغربية واللباس المغربي ما كنخصوش منطقة بوحدها ولا لا. نو شريف، نو. انا مثلا انا غادي نلبس واحد الجبادور اللي هي مغربيه، واحد اخر يلبس واحد اللباس اللي هو امازيغي، ولا وحده تلبس لباس امازيغي نتاع النواحي نتاع السوس مثلا تاع سميتو، واحده اخرى مثلا ولا واحد اخر يلبس لي ضراعه، واحد ولا يلبس لك وحده تلبس عبايه يعني اللباس الماروكان بجميع الاختلاف نتاعو. كاين اللي غتلبس الحاي، كاين اللباس نتاع الناس ديال الشمال ايتو مي بون دونك كل واحد فيكم غير داكا. دونك شنو عندنا هنايا دونك هنايا حنايا اون اي طون كو بيرسون داكا. حنا فرضنا واحد القانون تاعنا بان دوك الثقافه تاعنا ما تبقاش غير عندنا حنايا، نو انو فال بارطاجي داكا. وهاكم دليل، جو فو دوني واحد ليكزومبل، واحد البخيف. غتقلب على مجموعة نتاع الأشخاص لي سيليبريتيز كما تيقولوا ان انجليش، الأشخاص لي سيليبريتي اللي هما تيكونوا معروفين، ممثلين، مغنيين، أشخاص مؤثرين مجتمعيا، بون عندهم تأثير على واحد الفئة كبيرة من المجتمع. اوكي الوغ تجي تسولهم غتلقى شحال من واحد ولا شحال من وحدة تزوج زواج مغربي، زواج مغربي يعني دار عرس مغربي، سواء أن هي تزوجت ماروكان ولا هو تزوج هو مغربي تزوج وحدة أخرى داكوغ اللي هو مغربي وتزوج وحدة أخرى ماشي مغربية، سواء أنهم لا العريس لا العروسة مغاربة وجاو داروا ان مارياج ici في لو ماروك، داروا مارياج ici في لو ماروك داكوغ. اي ان اكزومبل يعني تاني ولا تالت اقوى رجل في روسيا واغنى رجل في روسيا داكوغ جا جوج بنته ici في لو ماروك بان مارياج تراديسيونيل ماروكان باللباسي وطلع ونزل والمارياج باش دار المارياج راه علين 3 د المليار ديال السنتيم باش دار المارياج. مرحبا وسهلا. مزيان انا لي طونك بيرسون ما عنديش مشكل، انا ما كرهتش كلهم يديروا بحال هكا. تبارك الله ما شاء الله. فين بلاصه داروا دون زان اوتيل والنكافه والحيله ما شاء الله، ومريزيرفي لوطيل على قدو فيه المئات ديال دي شومبرو، ومريزيرفي الطيارات على قدهم، جايبين العائله نتاعو من العالم كامل، الاصدقاء نتاعو جايين لو ماروك، ودارت واحد لا بيبليسيتي ما شاء الله. مزيان سي بيان. شنو وقع هنايا؟ هادوك الناس دوك الثالث ولا ثاني اقوى رجل في روسيا داكوغ، واحد الشخص يعني خدام عنده مع السياسه وعنده مع البترول والغاز انسي دو سويت. هو باش عرف بان كاين واحد الحاجه سميتها لو ماروك،
باش عرف واحد الحاجه سميتها لو مارياج او ماروك، باش عرف واحد عرف لا بوتي ديال لي زيفيرمون ولا تاع التراديسيون ولا تاع لا كولتور ولا تاع الباتريمون ماروكان، باش عرفهم سي تو سامبلومون باسكو هو او لا بنته او المهم نقدر نقولوا احنا هما داك الاشخاص داكور ils étaient dans un hôtel ou bien sûr في داك لا جورني ماروكان ولا في داك السواري ماروكان دار ان مارياج ماروكان ان اكزومبل تاع مارياج ماروكان داكور دار وبحال دار يعني هما شافوا داك الحالة بحال هكاك وعجبتهم باللباسي ها الفسيهة ها الأمازيغي ها التقل المراكشي ها طلعات ها نزلات ايزون ايمي عجبهم الحال و ايزون ديسيدي بأنه نهار غيتزوج بنتو أنه غادي يديرها في المغرب سي بيان شو درنا هنايا ماشي غير حافظنا على التقاليد ماشي حافظنا على الارتيزانا نو ماشي غير بقات غير على قيد الحياة نو ولكن ما شاء الله يدير لك انا عرس بلاصة المليار راه اظن الله اعلم الله اعلم انا على حد العلم ديالي انايا ما كاينش شي واحد وصل لهذا الرقم هذا في شي عرس بطبيعة الحال في المغرب. الوغ لو توريزم اكتيفيتي بينيفيك بور لي بيي اي الكوميونيتي دونك السياحة هو واحد النشاط اللي هو يعني بينيفيك فيه البينيفيس فيه الربح لعند من لعند الدولة فين كاينة السياحة ولعند المجتمع ديال الاستقبال ديال دوك السياح. Alors les populations locales sont associées aux activités touristiques et participent équitablement aux bénéfices économiques, sociaux et culturels qu'il génère. Donc la population locale اللي هو السكان المحليون داكور هما يعني شركاء في الأنشطة السياحية شركاء في الأنشطة السياحية وكيساهموا بطريقة اللي هي متوازية في يعني كيساهموا في الأرباح الاقتصادية كيساهموا في الأرباح الاجتماعية كيساهموا اللي كتستافد منها السياحة في المدينة داكوغ. إلا فريمون كاين هاد القضية هادي إلا فريمون كاين هاد القضية هادي ملي لقينا حنايا السياحة كاينة في واحد البلاصة وأغلبية ديال الأشخاص اللي خدامين في السياحة هما شي ولاد المدينة وأغلبية تاع المستثمرين في السياحة ماشي ولاد المدينة وأغلبية تاع الناس اللي دايرين لاباس عن طريق السياحة ماشي ولاد المدينة دونك سي كوشوز كي با دو تو بيان كي با دو تو بيان ماشي ممكن انايا ولد المدينه يعني اننا ان لوطيل غير ربح وغادي نجي نتلقى حل فمك السمانه حتى 3 النهار وتجي تقول لي قسم معايا الارباح نتاعك ولا من حقي الارباح نتاعك نو ما قصدوش بحال هكا بيان سور قصدو نتايا عندك لاكتيفيتي توريستيك في المدينه نتاعك ها انت دابا كتقرا باش الدبلوم تاعك باش تمشي تخدم الشريف في الدومين التوريزم ما تعطيش فرصه لواحد اخر اللي غادي يجيني انا من طنجه ولا غادي يجيني انا من الرباط ولا من فاس ولا من مراكش ولا من اكادير باش غادي يخدم لي انا في المدينه وغادي يستافد من القطاع السياحي اللي عندي انا في المدينه نتاعي وانا نو هذا هو المعنى نتاع خدم tu vas aller travailler بطبيعه الحال. Les politiques touristiques doivent être conduites qu'ils contribuent à l'amélioration des niveaux de vie des populations des régions visitées et répondant à leurs besoins. Les politiques touristiques, d'accord, doivent être conduites qu'ils contribuent à l'amélioration des niveaux de vie. Donc, السياسات السياحية ديال الدولة خاصة أنها تاخذ بعين الاعتبار d'accord ولا تساهم في لاميليوراسيون يعني في التطوير ديال الحياة ديال المستوى ديال الحياة نتاع لا بوبولاسيون. يعني السياحة كاينة الأورو كاين الدوفيز كاين الدولار كاين والناس مازال بوفرية كيفاش والناس حنا الاخرين كيتغنوا عن طريقنا حنايا كيفاش نو دونك خاصك السياسه نتاع الدوله داكوغ السياسه نتاع المنطقه سيرتو نتاع يعني المنطقه بما كنقصدوا بها السلطات المحليه هي تفرض واحد الدفتر التحملات على الاشخاص اللي بغاو يديروا دي بروجي. شوف الشريف انا غادي تجيب لي النص نتاع الخدامات يكونوا ولاد البلاد هادشي اللي قلنا النص راه سي بيان راه النص راه قليله نقول 75% نتاع النص ديال الخدامات تاعك اللي تكون عندك خاصهم يكونوا ولاد البلاد الشريف نفرضهم عليك انايا وفي المقابل انت غنعطيك بقعه ارضيه انايا واحد كثر ولا جوج كثر باش دير البروجي نتاعك حتى كثر ولا جوج كثر هو ملك نتاع من ملك نتاع الدوله وانا انا الشعب نتاع الدوله يعني ملك نتاع الشعب بحال تجي الدوله تقول لك هاك انت واحد جوج ولا 3 ديال الكثار على البحر بني وبطي تما كاين ودير لاباس بون داك الاراضي نتاع من نتاع الشعب كتمثلني انايا داكوغ
انت السي فلان ولا السي علان ولا الاداره الفلانيه باش من حق التصرف تعطي املاك نتاعي انايا نتاع الشاب انك تعطيها للدوله، حيت املاك نتاع الدوله هي املاك نتاع الشاب، تعطيها العباس ولا الحسين ولا المستثمر الفلاني. لا حق راه بغى يستثمر، اوكي اش من شروط؟ الا انه هو غيستثمر وغيخدم لي ولادي انايا، ولاد هذا ولاد هذا وولاد البلاد. بحال كنقول ولاد البلاد يعني اي واحد ساكن في مدينه الداخله، باش تقول لي لا انا ولاد البلاد كنقصد انا خصك انت تكون فريمون من الاصل نتاعك من الداخله ووالديك وجدودك كانوا ولاد البلاد. واحد ساكن في الداخله، ساكن في الداخله داكوغ، ندوز واحد المده في الداخله، اوكي كيتسمى ولاد البلاد. والفرق نتاعو شكون هو؟ هو واحد السيد جاي من واحد المدينه واحده اخرى، يجي يطمو باش يخدم في لوك بوست، ونهار غيسالي البوست نتاعو، نهار غيسالي الكونطرا نتاعو يرجع بحالاتو. باغ كونطخ انت راه كاين هنا ولد المدينه، كاين ولد المدينه هنايا ايه، وغتبدا الكونطرا نتاعك بدات فيها 6 شهور مثلا كونطرا، مشيتي خدمتي 6 شهور، نهار غتسالي الكونطرا نتاعك اش غادي دير؟ غتمشي بحالك كتبقى هنا. هذا هو ولد البلاد كنقصدو به، تفهمنا؟ يعني ولاد البلاد. دونك انت بحال غتجي نعطيك انا بروجي، نعطيك انا الارض، نعطي لك غاتويتمون باش تستافد انت منها باش دير بروجي، في مقابل خدم ليا ولاد البلاد. بون هذه الحاجه اللي خاصها تكون بطبيعه الحال، خاصها تكون بطبيعه الحال. المهم دخلنا واحد شويه السياسه، نكملوا. Alors, une attention particulière doit être portée aux problèmes spécifiques des zones côtières et territoires insulaires, ainsi que les régions rurales et montagneuses et fragiles. Une attention particulière, يعني الحرص خاص اللي خاصنا نعطيو لعند لي بروبليم سبيسيفيك، لبعض المشاكل اللي هي كتكون سبيسيفيك مختصه ولا خصوصيه. داكو خصوصيه على حسب بعض المناطق. اشكون هاد المناطق؟ المناطق اللي هي ساحليه، داكو، او لي تيريتوار اللي هو انسولار. تيريتوار اللي هو انسولار بحال الشكل تاع الداخله، بحال الشكل تاع الداخله. اما الداخله هي جزيره، داكوغ، كيتسمى ان تيريتوار اللي هو انسولار. مي اوسي لي ريجيون رورال اي مونتانيا فراجيل. سا فو دير كوا؟ دونك شنو معنى المناطق اللي هي ساحليه او المناطق اللي شبه يعني شبه الجزر؟ المناطق اللي هي قرويه ولا المناطق الجبليه. ما شنو خاصنا ندير لهم؟ خاصنا اون فير اون اتونسيون، خاصنا نردو بالنا ليهم. علاش خاصنا نردو بالنا اكثر؟ بوركوا؟ باسكو يعني كيتلوثوا بواحد الطريقه اللي هي سهله، كيتلوثوا بواحد الطريقه اللي هي سهله، وكتبان الديغراداسيون، كتبان يعني التراجع نتاع البيئه ولا نتاع النظام الطبيعي ولا نتاع اي مجموعه الحوايج، كتبان بواحد الطريقه اللي هي بزاف وبزاف. دونك خاصنا نحافظوا عليهم بيان سور. الحفاظ عن طريق اش؟ ما يمكنش نقول لك اليوم انا البحر حتى غادي نمشيو لاكادير، مازال داخله الناس قلالين والبحر قليل فيه الناس. ملي نمشي لاكادير انايا كنلقى انا الالاف المؤلفه، راه بحال يوم الحشر. في الصيف راه كيبان لك الناس، راه البحر مع الرمله ما كتبقاش صفرا، كلشي كيبان لك كحل على الريوس، فهمنا؟ عشرات الالاف ديال لي بيرسون كيتبحروا في نفس الوقيته. واش انايا غادي نجي لكل واحد ونقول ليه شوف، ولا كل واحد نحط ليه بوليسي حدا نقول ليه جمع البوبيل نتاعك، ما توسخش، ما ديرش كيك اللي هو امبوسيبل. داكور؟ شنو تيكون عندنا؟ تيكون عندنا حملات تحسيسيه، حملات توعويه، تكون عندنا ملصقات، كيكونوا عندنا دي بانوت، كيكونوا عندنا باش انه دوك الاشخاص انهم يحاولوا انهم يساعدوا الدوله في الحمايه نتاع البيئه بيان سور. اي بيان سور المكلخ ولا شنو نقولوا الخايب اللي ما مربيش. داكوغ؟ واخا تعيا ما تكتب ليه، واخا تعيا ما تقول ليه، واخا تعيا ما سميتو، وتقدر انت تكون كتجمع واحد الحاجه. داكوغ؟ هاز واحد البوبيل صحاب ولا لقيتيها، اول حاجه يقول لك شنو، وليتي خدام في الزبل، وليتي خدام في الزبل، ولا ابونديف، او لا بعض الاوصاف اللي هي كتكون قدحيه اللي عندك. عمرك ما درتيش شي حاجه اللي هي خايبه، ما درتيش شي حاجه اللي هي خايبه، بالعكس راه داك النظافه ديال البيئه والحفظ على البيئه، داكا راه النظافه devoir, والحفاظ على البيئه اش كتعتبر؟ النظافه devoir, من devoir, نعم devoir. سي ان دوفوار. بالعكس عز الدين، سي بلوس كان دوفوار، سي بلوس كان دوفوار. ما يحتاج هاد كاع لي بنادم دوفوار، يقولها ليه شي حد.
هاد لو دوفوار هذا لو دوفوار هادي خصو يقولها لي انا واحد بريطاني، واحد فرنسي، واحد ايطالي، واحد برتقيزي، واحد نمساوي، واحد كندي. يقول لي ان دوفوار، داكور، واجب، داكشي ما تخص. مي انا نقول لك واحد الحاجه احسن منها، النظافه من الايمان. النظافة من الإيمان، ما بقاش واحد الحاجة اللي مفروض عليا أنني نديرها إلا بغيت نديرها، نو. النظافة من الإيمان، والإيمان وسير وكمل الحديث شنو غتلقى، داكوغ. دونك يعني لا بروتيكسيون ديال الباتريمون تاعنا، نتاع لا كولتور نتاعنا، سي كوشوز اللي هو يعني اوبليجي علينا أننا نديروه حنايا، والآخر بيان سور مفروض عليه بطبيعة الحال. راه عندهم هما راه إلا جيت نقول لك، راه سي تو فا كراشي، غادي كراشي، هي غتدفن حاجتك في الطريق، راه ما كتحسب راسك حتى كيوقفك بوليسي تيقول لك راه عندك غرامه فيها 75 ولا 100 اورو. غتقول ليه ديالاش؟ غادي يقول لك انت راه كنتي غادي ليه ودفلتي حاشاكم ما عندهمش حاشاكم، داكوغ. ايه شنو ندير؟ تخلص. غتقول ليه لا انا ما لا انا، نقول لك تبعني وتتبعك وتمشي عند الكاميرا مصورك الكاميرا، وتقول لي لا حق راه ماشي انا، راه ماشي داك الشيء انايا، ويديروا لها وغير تكخاشي واللي حاجه اللي طبيعيه عند الانسان، داكا انه يقدر يديرها، داكا كتخلص عليها غرامه على انه يوسخو. دونك تما كيخرجوا قوانين كتفرض على رؤوسهم احترام تاع مجموعه ديال دي شوز، وبحال يجي انا عند الدوله ديالي انا يوسخها، داكور. دونك شي حاجه اللي هي غير مقبوله بطبيعه الحال. Alors, les professionnels de tourisme, les investisseurs doivent procéder aux études d'impact de leur projet de développement sur l'environnement et les milieux naturels. سي حملنا حضر معنا الله يرضي عليك. Alors, les professionnels de tourisme et les investisseurs المهنيين ديال السياحة والمستثمرين في السياحة doivent procéder aux études d'impact de leur projet de développement sur l'environnement. دونك خاصهم يديروا واحد دراسة ديال التأثير، داكوغ، ديال المشروع نتاعهم على البيئة، كتسمى الدراسة البيئية ولا دراسة التأثير على البيئة، داكوغ. يعني أي بروفيسيونيل تاع التوريزم ولا أي انفستيسور خاصو يجيب هذاك ليتود. دونك شنو هي داك ليتود؟ علاش كتبازا؟ شنو هو الدور نتاعها؟ الدور نتاعها بان انت بحال دير واحد لونتربريز نتاعك دير في الدومين ديال السياحه، ما خاصش هاد لونتربريز نتاعك الشريك تاثر لينا على البيئه نتاعنا. عن طريق اش؟ غتجيب لي انا واحد ليتود، غتقول لي كيفاش غادي دير انت تحافظ على البيئه، كيفاش غادي دير نتايا تنمي البيئه، ولا انك تبهدل ولا تخسر ولا تلوث البيئه بطبيعه الحال. دونك كيكون فيها يعني مجموعه ديال الحوايج بيان سور. دونك هذا فيما يخص يعني التوريزم بينيفيك، هو السياحه شي حاجه اللي هي مزيانه، حاجه اللي هي مزيانه للدوله، داكوغ، مزيانه للكوميونيتي، داكوي، كوميونيتي داكوي اللي هي الجاليه ولا هما السكان الاصليين ولا السكان المقيمين او البلاد سكون ابل ولاد البلاد، داكوغ. مزيان ليهم السياحه، مي بشرط يستافدوا منها وتكون هاد السياحه هادي اللي هي اللي غتعطينا واحد الدفعه باش ان داك الجهه ولا داك المدينه ولا داك القريه ولا داك الدوله اون جينيرال انها تنطلق يعني تنمى، ما عندناش مشكل، داكور، مي في حدود، في حدود بيان سور. اوكي وي شباب، اسكي ليش دي كيسيون اللي عرضت عليكم في هاد لابارتي هادي مفهومة أستاذ. مفهومه او استاذ؟ داكور. الوغ غادي نحاول نشرح هاد لابارتي هادي، داكور، بالسرعه باش ندوزو à notre sujet. Ok. Alors, obligation des acteurs de développement touristique. Les obligations des acteurs de développement touristique. الواجبات نتاع الفاعلين اللي كيدخلوا في التطوير ديال السياحه. شكون هما هاد الفاعلين اللي كيدخلوا في التطوير ديال السياحه؟ هما لي بروفيسيونيل،
أشخاص اللي خدامين في السياحة، خدام في السياحة ولا كتقرا في السياحة ولا عندك بروجي في السياحة ولا مستثمر في السياحة، انت ان بروفيسيونيل في السياحة، انت فاهم في السياحة. Donc les acteurs professionnels du tourisme ont l'obligation de fournir aux touristes une information objective et sincère sur les lieux de destination et les conditions de voyage, d'accueil et de séjour. Donc نتايا سي بروفيسيونيل ديال السياحة عندك l'obligation، خاصك ضروري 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 de fournir aux touristes باش تعطي لهاد لي touristes des informations objectives. Des informations objectives. Et ça veut dire quoi objectif? Objectif نقصدو بها موضوعية. كاين subjectif ذاتية et objectif اللي هي موضوعية. يعني ça veut dire quoi موضوعية؟ يعني شي حاجة كاينة، شي حاجة اللي هي كاينة. Donc une information اللي هي objectif et sincère اللي هي مقبولة بطبيعة الحال. d'accord يعني فيها المصداقية. sur les lieux de destination على الاماكن ديال الوجهه فين غتمشي، لي كونديسيون دو فواياج، الشروط نتاع السفر نتاعك، الشروط نتاع النقل نتاعك، الشروط ديال الاقامه نتاعك، الشروط ديال الماكله نتاعك، يعني اش من تيب دوطيل، شنو كاتيجوري دوطيل، اش من انواع تاع الريستورون اللي كاينين، شنو الماكله اللي غتاكل، شنو النوع نتاع السيرفيس اللي غتلقى. يعني نعطيك اي حاجه احتاجيتيها نتايا، واي معلومه انها تسهل عليك نتايا لو ديبلاسمون تاعك، اي معلومه تسهل عليك انك انت ديبلاسا من دوله لدوله ولا من مدينه لدوله، شي حاجه اللي هي بيان سوي لا بيانفوني بها، مرحبا بها. عندنا دوزيامون لي بروفيسيونيل دو توريزم سو préoccupent à la sécurité et de la prévention, de la protection sanitaire et d'hygiène alimentaire élevée à l'existence du système d'assurance et d'assistance adapté. Les professionnels du tourisme se préoccupent. D'accord? Préoccupent يعني عندهم انشغالات. كنقولوا occupé شي واحد مشغول. لي préoccupés عندهم انشغالات، يعني لي سوسي، الشغل الشاغل نتاعهم. داكور؟ هي اش؟ هي لا سيكوريتي، الامن. داكور؟ لا بريفونسيون، الحمايه. la prévention j'ai prévenir يعني الوقاية هي البريفونسيون. la protection هي الحماية اش sanitaire صحية إيجيا نتاع ديال لي زاليمون. يعني انت دوك الاشخاص اللي ياكلوا اللي جاو عندك وخاصهم ياكلوا ولا خاصهم يشربوا ولا خاصهم يتغداو، داكوغ؟ انت السي شريف على البروفيسيون ديال التوريزم مفروض عليك انك تكون توفر ليه ليجيان، هي النظافة، لا سيكوريتي، يعني تعطيه ماكلة اللي هي قادة بطبيعة الحال. وهنا يا مادموزيل مسيو، حنا عندنا في المغرب والحمد لله مجموعة نتاع المؤسسات اللي كيديروا دي فيزيت، داكوغ، نتاع المراقبة، سورتو المراقبة ديال التغذية وديال الماكلة. بيان سور إلا هنا في الداخل ما كنحسوش بها، سير لأكادير، سير لمراكش، الله حتى كيقوقوا لك راسك. وي كيقوقوا لك راسك، وكل نهار كل صباح مصبحين عليك، داكوغ. وزادوهم تجهيزات، كانوا قبل كيجيبوا الطوموبيلات ويدخلوا يضربوا دورة عندك ويمشيو بحالاتهم، وتبقى انت حاصل حتى واحد ساعتين 3 السوايع باش تبدا طيب. دابا ولاو كيديو عطيهم فريغوات، داكوغ. فريغو كيمشي فيه لابوراتوار، وكيمشيو ريستورون بريستورون، جو دي بيان ريستورون بريستورون، ويوقفوا يقولك عطينا اللحم، وعطينا المواد الغذائيه ولا المواد الاوليه اللي هي الحيوانيه. جيب اللحم ديال الدجاج، جيب الكفته، جيب البقري، جيب الغنمي، جيب البوانسو، اي نوع عندك نتاع لي برودوي انيمالي حيواني، غادي تجيب لنا منه واحد النوع، واحد الجزء منه. كيديروا ليه دي تيست، مختبر، كيديروا تجارب دي زاناليز، داكوغ. الا لقاو فيه شي حاجه في البلاصه كيقولك هز داكشي في البلاصه، ماشي تيهزوه تيحطوه في واحد البلاصه ما كيديروا عليه والو، ما كيديروا كيجدوا قرعه جافيل من عندك نتايا. انت في الكوزينه عندك جافيل، عندك اومو، عندك اوني، عندك في البلاصه كيهزوا كيحطوا الكفته ولا كيحطوا اللحم ويهزوا يكبوا عليه جافيل ولا اوني ولا كذا ما كذا من هنايا، ويخلطوه شويه ويمشيو يخليوك. دبر راسك،
غسل اللحم دابا ولا نقيه ولا طيبه ولا اش غادي دير صافي ما يمكنش داكور. دونك عندنا يعني عندنا دي بيرو داكور. وكي عندنا اولهم سكون ابل لونسا داكور. لونسا وشنو هي لونسا؟ شنو هي لونسا؟ هو لوفيس المكتب ناسيونال الوطني او ان national المكتب الوطني داكور. لونسا دو لا سيكوريتي اس دو لا سيكوريتي alimentaire. لا سيكوريتي alimentaire. وشنو هي alimentaire؟ وشنو هي alimentaire؟ اللي هي ديال الشيء ديال التغذية داكور. و سورتو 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 انيماليي. سورتو انيماليي اللي هي حيوانية بطبيعة الحال. الوغ كاين عندنا لونسا، كاين لونسا وكاين المكتب الصحي. كاين المكتب الصحي اللي كيكون تابع لعند البلديه داكوغ. المكتب الصحي راه جوبونس راكم كتعرفوا، راه جوبونس فينا بلاصه كاين جهه البلاصه فاش كيعطيو الركيات جو بونس الا ما بدلوش المكان ديالها. دونك كاين تما المكتب الصحي. زائد المندوبيه ديال السياحه حتى هما بطبيعه الحال كيجيو اش كيديروا، كيجيو كيضربوا دوره بطبيعه الحال. زائد لي كوميسيون اللي ممكن تصيفط لنا الولايه، دونك لي زانسبيكسيون اللي ممكن تصيفط لنا الولايه. كلهم الشغل نتاعو شنو هو لي جين اليمونتير بيان سور. Les professionnels de tourisme contribuent au plein épanouissement culturel et spirituel des touristes et permettent l'exercice pendant leur déplacement de leur culture religieuse. Donc les professionnels de tourisme خاص مفروض عليهم. ايوا اسمعني الله يرضي عليك، اسمعني الله يرضي عليك. لي بروفيسيونيل تاع التوريزم انت وحنا هما الاخرون داكوغ كونتريبيو او بلان ايبانويسمون. خاصهم مفروض عليهم انهم خاصهم يساهموا داكوغ في التطور ولا في التحسن ولا ديال الثقافي سبيريتويل الروحي ديال لي توريست. الثقافي والروحي. الروحي شنو كنقصدوا بالروحي؟ كنقصدوا بالروحي يعني شي حاجه اللي عندها علاقه بالدين اوكي. اي بيرميت ليكزيرسيس وتسمح لهم انهم هما في الوقت ديال السفر تاعهم انهم يفون براتيكي لور كولت ريليجيو. لور كولت ريليجيو اللي هي التعاليم ديال الديانه تاعهم. مثلا ان كيلكان اللي هو جويف، شي واحد اللي هو يهودي غادي يلقى واحد الدير داكوغ. جا هو توريست عند، خاصو يلقى واحد الدير في داك المدينه فين جا باش انه يمارس الثقافه، يمارس الديانه نتاعو داكوغ. ان كيلكان اللي هو كريتيان مسيحي جا خاصو انه يلقى هو كنيسه باش انه هو يمارس الديانه نتاعو داكوغ. ان كيلكان اللي هو ميزيلمون خاصو يجي يلقى واحد المسجد باش هو يمارس الديانه نتاعو. تفهمنا؟ ومن حقهم داكوغ، من حقهم. الوغ الاشكال اللي كيكون عندنا شنو هو اننا في كل اوتيل غنديروا مسجد، غادي نديروا جامع، غادي نديروا جو سي با كوا كنيسه، غادي نديروا كنيس ولا دير بزاف داكوغ بزاف. واصلا اصلا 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 عندك الديانة الوحيدة اللي الإنسان ممكن أنه يطبق الديانة نتاعو واحد عدد المرات كثيرين في النهار اللي هو الإسلام داكوغ. بزاف د المرات في النهار وكل نهار داكوغ. مي إلا جينا نشوفو المسيحية ولا اليهودية داكوغ يعني الصلاة مرة في السيمانة، مرة في السيمانة، هو السبت أولا الحد داكوغ. السبت أولا الحد. حنا نو، حنا ديغون توت لا سيمين اي بليزيور فوا دون لا جورني. مي خاصك توفر ليهم نتايا في الأوتيل ما يمكنش، مي كتوفر ليهم أو نيفو ديال المدينة، كتوفر ليهم أو نيفو ديال المدينة بطبيعة الحال. كومون يعني كتكون كنيسة أولا دار العبادة داكوغ. يعني ما كتكونش كنيسة بالطريقة باش هي أصلا كاينة، الطريقة باش هي أصلا كاينة يعني في الدول ديال اللي هي مسيحية داكوغ. يعني كتكون عادية. الحاجة اللي كتكون فيها اللي هي انورمال هي كتكون عندك الحماية بيان سور ديال الأمن، الحماية بالشرطة داكوغ. وغالبا الحماية نتاع الكنائس في المغرب ما كتحماش عن طريق الشرطة داكوغ. شكون اللي كيتحمى الدير
الدير هو مكان ديال العباده ديال الدين ديال اليهود. اوكي، هادو فين ما بان لك شي دير في المغرب انه كيكون عنده قدامه صطافيت ولا جوج نتاع البوليس. باغ الكنائس نو. داكور. بوركوا؟ باسكو حنايا نقدر نقولوا متسامحين اكثر مع المسيحيين كو اليهود وكيخافوا. المهم موضوع آخر. Les autorités publiques veillent à la mise en place des mécanismes nécessaires au rapatriement des touristes en cas de défaillance des entreprises ayant organisé leur voyage. Les autorités publiques خاصهم يديروا un mécanisme، خاصهم يديروا un système nécessaire ضروري au rapatriement ديال les touristes باش انهم يرجعوا المواطنين تاعهم. كيفاش يرجعوا المواطنين تاعهم؟ خصهم باش يرجعوا المواطنين تاعهم. علاش؟ وكاو ديال ديفايونس ديال لونتربريز ايون اورغانيزي، وكاو داك لونتربريز اللي داتهم دارت فايت. داكا، اولا وقع اشكال عندهم، اولا ناضت الحرب، اولا ناض انقلاب، اولا الوضعيه السياسيه ما بقاتش، اولا وضعيه ديال الارهاب، اولا دونك الدوله اللي مصدرات لي توريست. داكا، لي زوتوريتي بوبليك. داكا، اللي انت دابا جاو حنا عندنا المغرب. اوكي، ودي توريست تعرضوا للمشكل ولا سي دو سويت. دونك الدوله شنو خصها دير؟ خصها كما تيقولوا استجلاء نتاع الرعايه. داكوغ، ديال الرعايه. بحال مثلا دابا عندك في هاد السيمانه هادي اللي قبل اللي كاين فاش عايشين دابا حنايا، السلطات المغربيه دارت المستحيل باش انها تدخل المغرب ازيد عن 4000 مغربي حاصل في الاوروب. 4000 مغربي حاصل في الأوروب. علاش؟ باسكو الأجواء ديال رمضان والمسائل كورونا انسي دو سويت. لا ميم شوز المغرب حتى هو قطع العلاقات بين فرنسا مع اسبانيا او نيفو تاع الطيران. مي لي اسبانيول الاسبانيوليين والفرنسيين يعني كدوله شنو داروا؟ صيفطوا طيارات نتاعهم. شنو داروا الاجلاء نتاع الرعايه نتاعهم. دونك نتايا خاصك كدوله خاصك ضروري يكون عندك ان سيستيم بيان سور، ان سيستيم اللي انك خصو يتوفر باش انك تجيب الرعايه نتاعك. Les gouvernements ont le devoir en cas de crise d'informer leurs ressortissants des conditions difficiles, voire des dangers qu'ils peuvent rencontrer à l'occasion de leur déplacement à l'étranger. ما شاء الله ما شاء الله. Les gouvernements، الحكومات ont le devoir، مفروض عليهم en cas de crise، في حاله نتاع شي كارثه ولا شي اشكاليه ولا شي بروبليم. داكور. كريز هي ازمه فوالا كريز. alors d'informer leurs ressortissants des conditions difficiles. الدوله للحكومات في الوقيته نتاع الازمات خاصها مفروض عليها تعلم لي ريسورتيسون هما الرعايه. داكوغ، نتاعها دي كونديسيون ديفيسيل ديال الشروط ولا ديال الاحداث اللي هي صعيبه او لا تقدر توصل لدرجه ديال الخطر عليهم هما. داكوغ، وتعلمهم. مثلا عندك ديغنيغمون خرج واحد القرار نتاع الحكومه الامريكيه، ماشي الحكومه، نتاع وزاره الخارجيه نتاع امريكا، كيصنفوا المغرب. داكوغ، مثلا المغرب كيصنفوه في المنطقه الخضراء. المنطقه الخضراء يعني لي كل لي زاميريكان يمكن يمشيو ليه وعندهم زيرو دونجي. داكوغ، وصنفوا الجزائر في المنطقه السوداء، ماشي حتى الحمراء ولا الصفراء، في المنطقه السوداء. داكوغ، ونبهات الرعايه نتاعها الوزاره الخارجيه قالت للامريكيين، قالت لهم ما تمشيوش لتماكن باسكو عندكم ان غران دونجي. داكوغ، وصنفت عاوتاني اسبانيا بانها منطقه اللي هي صفراء، ما تمشيوش لاسبانيا. وصنفت هذه بمعنى اش؟ بمعنى يعني كل دوله كتخرج واحد التصنيف، اما تيكون اسبوعي او لا تيكون شهري. غالبا تيكون شهري. داكوغ، فهاد الشهري هذا يعني حنا كنشوفوا الا كانت الامور عاديه ترونكيل كنخرجوا من الشهر للشهر. الا وقع شي مستجد، مثلا دوله كانت عايشه اليوم بخير وعلى خير، غدا وقع انقلاب عسكري، اليوم كنا حنا دايرين في المنطقه الخضراء، غدا ولا خصها تولي في المنطقه القزحيه ماشي حتى السوداء. داكوغ، دونك يعني دائما تقول لي استاذ كيفاش؟ غتقول لي كيفاش؟ الوغ انا كاجون دو فواياج من حقي ومفروض عليا وانت كاليوم من حقك. داكوغ، انك بحال تكون غادي مسافر، غادي تمشي لشي دوله. داكوغ، غتمشي مثلا اسيدي لموريتانيا. اوكي، غادي لاجونس دو فواياج ريزيرفات ليك
خاصهم هما يعطيوك لاجونس دو فواياج، خاصهم يعطيوك الشريف، يقول لك عرفتي فين جات القنصليه العامه نتاع الدوله نتاع المغربيه، عرفتي فين جات السفاره فين الدوله المغربيه، عرفتي التليفون تاع السفاره ولا القنصليه، عرفتي الايميل تاع السفاره ولا القنصليه، عرفتي الشروط باش انك تمشي تما. كنعطيك ديزانفورماسيون. هاد ديزانفورماسيون مادموزيل مسيو، هاد ديزانفورماسيون مالهم خاصهم انهم يكونوا بطبيعه الحال يكونوا متوفرين. فين بلاصه يكونوا متوفرين؟ يكونوا متوفرين عندك انت الاجون باش تعطيهم لعب لك اليوم او كاو دو بوزوا، au cas où de besoin بطبيعة الحال. Alors la presse doivent délivrer une information honnête et équilibrée sur les événements, les situations susceptibles d'influencer sur la fréquentation liée touristique. Alors, la presse doit délivrer une information honnête et équilibrée. D'accord? Alors, la presse doivent quoi? Délivrer une information honnête et équilibrée sur les événements. الأحداث اللي كاينة في داك البلاصة، ولا سيتوياسيون سيسيبتيبل دانفلونسي، أو لا أي حدث ممكن يأثر على اش؟ على تردد سياحي. شنو هي التردد السياحي؟ شنو هي فريكونطاسيون توريستيك؟ لا فريكونطاسيون توريستيك نورمالمون مسيو هو لو في العدد ديال الواصلين ولا العدد ديال الاشخاص اللي جايين لذاك الدولة، بطبيعة الحال. اوكي دونك الصحافة خاصها تعطي معلومات بيان سور على المعلومات اللي صحيحة وحقيقية. اوكي وي مادموزيل مسيو، est-ce qu'il y a des questions s'il vous plaît؟ أستاذ واضح إلى حدود الآن. واضح هذا الساعة. داكوغ واضح حدود